سر ملوحة مياه البحر، حكاية من التراث النرويجي. هل منكم من يعرف سر ملوحة مياه البحر؟ منذ زمن بعيد كانت مياه البحر حلوة المذاق كمثيلاتها من مياه الأنهار والبحيرات، ومنذ زمن بعيد لم يكن ممكنا الحصول على الملح بمجرد فصله عن مياه البحر، لذا كان الملح ثمينا جدا، أثمن من الذهب والمجوهرات. في ذلك الوقت كان يعيش لارس وأخوه هانس في إحدى وديان النرويج، وكان لارس الأخ الأكبر غنيا جدا، بل أغنى رجال الوادي، وكان تاجرا يعمل بالملح الذي يستورده من جزر الجنوب. وكان أخوه الصغير هانس فقيرا جدا ويعيش قرب الشاطئ مع عائلته الكبيرة. أكثر من ذلك فلم يكن صيد ذلك العام وفيرا، ولم تجد عائلة هانس ما تقتات به. وذات يوم: أرجوك يا أخي ساعدني، الأولاد جياع ولا أجد في بيتي طعاما يأكلونه، أرجوك ساعدني. فأجابه الأخ: عليك بفضلات الطعام المتبقي، وهذه آخر مرة أقدم لك فيها شيئا، أفهمت؟ وستلقى معاملة مختلفة إذا ما أتيت للغرض ذاته في المرة القادمة. ومن الأشجر بك يا من لا تصلح لشيء أن تذهب إلى الهاوية. هيا اذهب، اغرب عن وجهي. أذهب إلى الهاوية؟ هكذا؟ حسنا. كان هانس مطيعا جدا، وسرعان ما امتثل لنصيحة أخيه، وشرع في الذهاب للبحث عن الهاوية حاملا حقيبة على ظهره. هل لك بمساعدتي يا سيدي؟ أريد الذهاب إلى الهاوية. ماذا؟ أتريد الذهاب إلى الهاوية؟ أجل. الهاوية في نهاية هذا الطريق يا سيدي. نعم. شكرا جزيلا. يا له من رجل غريب، ما زال شابا ويود الذهاب إلى الهاوية. سار هانس في الطريق كما قال له الرجل العجوز، فمشى ومشى ثم مشى حتى وجد نفسه وسط الغابة. سأنال قسطا من الراحة. وهكذا سقط هانس في حفرة عميقة. تقدم هانس جهة مصدر الصوت. أين أنا يا ترى؟ كانت تلك رقصة الأشرار. معذرة لأني قاطعتكم أثناء الرقص. ماذا حدث؟ ماذا هناك؟ هذه هي الهاوية. رجاء أجيبوني. من أنت؟ أخبرنا، قل لي عن اسمك. من أنت؟ أنا اسمي هانس يا سيدي. هانس؟ لم أسمع باسمك من قبل. هل له حجز مسبق؟ سأتأكد فورا. كلا، ليس عندنا حجز لأحد بهذا الاسم يا سيدي. يا لك من غبي، ما الذي تريده بتجوالك هنا دون حجز مسبق؟ أين تظن نفسك؟ في حديقة الزهور؟ لا يسمح لأي شخص بالدخول إلى هنا دون حجز مسبق، هل فهمت؟ حسنا، فهمت، أنا آسف. سيدي، أنت بقاله يا سيدي، أجل أنت بقاله. انتظر لحظة يا هانز، أريد أن أسألك، ماذا عندك في الحقيبة؟ لدي بعض اللحوم، مخلفات بسيطة. ماذا؟ لحوم؟ كان الأشرار يحبون اللحوم كثيرا. والآن يا صديقي، ما رأيك أن تبادلنا ما معك ببعض من كنوزنا؟ تقول كنوز؟ إنها طاحونة يدوية.
ليست طاحونة عادية، ستعطيك كل ما تصبو إليه نفسك. عليك أن تأمرها فقط، إنها عجيبة. طاحونة عجيبة؟ ستعطيك كل ما تريد، وعندما تكتفي ولا ترغب بالمزيد ستتوقف الطاحونة فور سماعها 3 كلمات. وهمس له في أذنه بالكلمات الثلاث. نعم فهمت، سأذكر هذه الكلمات جيدا. حسنا، اتفقنا. إذن اتفقنا. وعندما استعاد هانس وعيه وجد نفسه أمام بيته حاملا الطاحونة العجيبة. افتح الباب. يا لك من أحمق، متى تقلع عن تصرفاتك هذه؟ أراك تحمل طاحونة. من أين لنا بالقمح أيها الأحمق؟ الأولاد بانتظارك وهم يتضورون جوعا. ماذا عساك أن تفعل الآن؟ هيا أجبني. مهلا مهلا يا عزيزتي، انظري إلى ما أحضرت. انظري، سأحقق لك كل ما تتمنين. ماذا تريدين؟ قولي، ماذا تريدين أن أحضر؟ حسنا، ما الذي أريده؟ نعم، أريد شمعة. الظلام حالك ولا أستطيع أن أرى حتى وجهك. حسنا، فلنصنع بعض الشموع. وجرب هانس الطاحونة العجيبة. اخرجي أيتها الشموع، هيا هيا بسرعة، هيا يا طاحونتي، هيا يا حبيبتي. غير معقول، لا أصدق. أما زلت تعتقدين أني أحمق يا زوجتي العزيزة؟ طلب هانس بعض الخبز والسلع الأخرى من الطاحونة. هيا يا طاحونتي العجيبة، هيا، أريد أثاثا جميلا، أثاثا رائعا. هيا بسرعة أرجوك، هيا املئ البيت بأجمل الأشياء. هيا يا تلالا. كانت تلك أسعد ليلة مرت بها عائلة هانس. وهكذا أصبح هانس أغنى رجل في البلاد بفضل الطاحونة العجيبة. وعندما سمع لارس قصة الطاحونة عقد العزم على أن يحصل عليها بأية طريقة كانت، وفكر أن الطاحونة ستغنيه عن السفر بعيدا إلى الجنوب بغية شراء الملح، وأنه بفضلها سينتج كل ما يبتغيه من الملح كي يصبح أغنى رجل. وجدتها. وذات ليلة، أين هي يا ترى؟ أين هي؟ هنا؟ لا هنا حسنا. وجدتها. تمكن لارس من سرقة الطاحونة العجيبة، ثم قرر الرحيل إلى بلاد بعيدة من أجل بيع الملح هناك، فركب سفينته وأبحر بها. وفي البحر حاول لارس استخدام الطاحونة للحصول على الملح. أيتها الطاحونة، أريد ملحا أبيض، هيا بسرعة. نجحنا. سأصبح غنيا. وهكذا تدفق الملح خارج الطاحونة بشكل مستمر ولم يتوقف أبدا. أجل، فلم يعلم أحد بتلك الكلمات التي توقف الطاحونة سوى هانس. إنها لا تتوقف أبدا يا إلهي. أوقفها. نحن في خطر. أوقفها. أوقف الطاحونة. نحن في خطر. سفينتي ستغرق. لقد غرقت سفينتي. يا لسفينتي المسكينة. وهكذا
استقرت الطاحونة العجيبة في قاع البحر. إنها ما تزال تدور وتنتج الملح حتى يومنا هذا. بعد أن شاهدتم قصتنا هذه، أرجو أن لا تكونوا قد صدقتم بأن سر ملوحة مياه البحر هي الطاحونة. إنها مجرد حكاية.